السلام عليكم طلابنا الاعزاء. طلاب، والله الكيمياء ما بيها حذفات. لا، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اكو ست اسئله، اثنين كلاوات بالفصل الاول واربعه، رب خاف حرام هاي الكلمه، كلاوات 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 بالفصل الثالث. خلي افهمكم الحذف. هذا الحذف اللي بالبداية مال مفاهيم اساسيه، والله لازم نشرحه للطالب، والعظيم لازم نشرحه للطالب، وحق النبي محمد لازم نشرحه للطالب، وحق الامام علي لازم نشرحه للطالب. عمي يعني ما افرق، وحق عمر بن الخطاب لازم نشرحه للطالب، لازم. اذا انسى. ثاني شيء، حذوفات الفصل الاول اللي من السؤالين، حذوفات الفصل الثالث اربعه. عمي احنا ماكو مدرس ما خلص ثلاث افصل وماكو مدرس ما شارح، وهن كلاوات، يا ريت يبقوهن. نيجي الان على النقطة الاهم، المفاهيم الاساسيه. هاي مو حذف، التعريف يكتب مرتين، يكتب بالطريقة خلينا نقول الشعبية ويا الشرح، ويكتب يعزلونه على جهه، يعزلونه على جهة ويكتب بصورة نظاميه. وبالوزاري شو يقولون؟ اللي يكتب هذا واللي يكتب هذا صح. يا وحق امير المؤمنين ماكو حذف بالكيمياء غير الست اسئلة الكلاوات. واي واحد يقول لك 30 صفحه، قل له عمي مرتين، انا اقول لك مرتين، لان نفس الشيء. وهاي ست اسئلة سهله، يا ريت لو يرجعونها، يا ريت لو يرجعوها. يابا صدقوني هذا الحذف مو هو الحذف الحقيقي، مستحيل. يعني انا مو دائما ايد استاذ معين. هسه استاذ يقول لي صار لي اربع مرات اقرا المنشور واضحك. عمي اني اقرا المنشور وابكي، بعدين ابكي واقرا المنشور، بعدين ارجع اقرا المنشور وابكي، بعدين ابكي وابكي واقرا المنشور وارجع ابكي. هاي صارت 3-1 الابكي. عمي فرحتنا مال بالحذوفات مثل فرحه البارحة جمهور برشلونه. اتلتيكو تقدم 3 وقالوا طلعوا من الكاس، لين طلعت لعبتهم جاي وياهم، وبعدين صارت 5-3. يعني الله يساعد قلب طلاب برشلونه، البارحة عندهم فرحه وراحت، واليوم فرحه الحذوفات وراحت. الله اكبر، الله يساعدكم. عمي نكسه الحذوفات هاي بالنسبة لي اكبر من نكسه 7، لا، 7-0 مال مانشستر ماكو مثله. المهم يعني نفس النكسه. عمي خليه يخسروا مانشستر 7-0، يعطوني حذوفات نفس ما العام. عمي ماكو حذوفات، حذوفات كيمياء ماكو. المختصر المفيد، عدد المحاضرات بعد نص السنة 40، بعد هذا القرار 40، انتهى.